المد بالألف. السلام عليكم، أنا علي جميل وأنت بتتفرج على قناة طيور الجنة التعليمية، الجزء الخاص بقواعد اللغة العربية. هناخد درس النهاردة من المدود، المد بالألف. المدود عندي في اللغة العربية 3 أنواع: مد بالألف، الواو، الياء. تعالوا بقى دلوقتي نفتكر دي. حرف ايه ده؟ دال، عليه ايه؟ فتحة. الفتحة دي بقى اخت الايه؟ الالف. بيجي جاي الالف كده. ايوه، نعمل ايه بقى لما نشوف الالف ده بعد الفتحة دي؟ ما نقولوش خالص ونطول الفتحة دي شوية. عشان كده استاذ علي عمل لنا قاعدة جميلة بتقول ايه؟ في مد الالف اعمل ايه؟ ما اقولش الالف اما الفتحة اطول فيه. قول معايا كده: في مد الالف اعمل ايه؟ ما اقولش الالف اما الفتحة اطول فيه. طب يلا بينا كده نطبق دلوقتي على حروفنا ممدودة بالالف كلها وناخده مثال على كل حرف. جاهزين؟ بسم الله. اول حاجة دي الفين، الالف والالف المد، فجينا وطيرناه وعملنا له مادة طايرة كده فوق زي الايه؟ العصفورة الجميلة دي. شايفها؟ هنقولها بقى، يلا. الباء كده الغلطة، هنقول الغلط اهو عشان ما تقولوش، خلي بالك ما نقولش باء. ليه؟ لان دي ما عليهاش فتحة ولا عليها ايه؟ همزة ولا حاجة. وما نعمل ايه لما اشوف الالف دي؟ زي استاذ علي قال لنا، قال ايه؟ ما اقولش الالف اما الفتحة اطول فيه. طب يلا ما تقولش الالف كده. باء. يلا بدك الاتنين معايا، يلا نشد الحرف عشان كبره بقى طويل خالص. يلا: باء، تا، ثا، جا، حا، خا، دا. جميل، كمل معايا يلا: ذا، را، زا، سا، شا، صا، ضا، طا. علي الصوت، انت ما بتقولش ليه؟ ظا، عام، غا، فا، قا، كا، لا، ما، نا، ها، و، يا. يلا بينا ناخد مثال على كل حرف. ده تمام. يلا ده جاله ايه؟ حرف كمان عشان يعملوا كلمة. هنيجي قايل ده. ده اوعك تغلط تقول ده، لان دي اللي ممدودة، دي مش ممدودة، دي قصيرة، دي اللي طويلة. ده. با، بو، بابو. بسرعة بقى، الحركات زي الطلقات بنقولها بسرعة، بنين وايه وبنات. نقول بو بسرعة، اوعك تقول بو اللي تبقى مد بالواو. تاني هناخدوها مرة تاني في الحصة الجاية ان شاء الله. قول معايا تاني: بابو، بابو. كمان مرة: بابو. يلا: تا، جو، تاجو. يلا نقول: ثا، با، ثابا. يلا: جا، رو، جارو. حا، نا، حانا. خا، لو، خالو. يلا: دا، طول، با، دابا، دابا. ذا، ع، ذاع. را، قا، راقا. زا، نا، زانا. سا، با، سابا. شا، دا، شاذا. صا، نا، صانا. صا، ضا. تخن صوتك بقى عشان ضد تخينة. ضا، قا، ضاقا. طا، را، طارا. يلا مين هيقول دي لوحده بقى؟ ايوه، ظا. طلع لسانك وتخنها كده. ظا، لي، مو. ايديك الاتنين معايا بقى عشان نقسم الكلمة حتتين وندمجهم في بعض بسرعة. قول يلا: ظا. امسكها جامد، اوعى تقع منك، اجمد يا ولد. ظا، لي، مو. ظا، لمو، ظالمو. مرة واحدة، يلا: ظالمو. يلا: ما، عاما. غا، با، غابا.
ها دا كذا ها لا نا لانا مالو مالو ها نارو نارو ها هابا ها ولا ولا ها يا منو تعود على الدمج ده بقى عشان هندمج مرة واحدة يا منو. طب يلا بقى جاهز تقرا دي؟ ها شاهد ها عاهد ها بايع ها يعا ايدك التانية ميلو يعاملوا كمان مرة يعاملوا أحلى تساعدوا ادمج ها تساعدوا حلو قوي يتاجروا ادمج بسرعة يتاجروا يخافاني كمان مرة يخافاني ها رجلان شاكر لكم متابعتكم. حبايبي الحلوين ما تنسوش تكتبوا كلمتين في التعليقات عشان في جوائز للشطار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع قناة طيور الجنة التعليمية انتظروا المزيد.